قل هو الله أحد، أي متفرد سبحانه وتعالى لا ند له، لا في أسمائه وصفاته ولا في ربوبيته ولا في ألوهيته جل وعلا. الله الصمد، الصمد أي الكامل في أسمائه وصفاته، الكامل في سؤدده ونعوته، والصمد الذي تصمد إليه الخلائق وتفزع في حاجاتها. ففي الصمد دلالة على غنى الله عن جميع المخلوقات لكماله في جميع صفاته، ويدل على فقر وافتقار المخلوقات كلها إلى الله سبحانه وتعالى، تصمد إليه وتفزع إليه في كل حاجاتها لا غنى لها عنه طرفة عين. ومن أحديته وصمديته وكماله سبحانه أنه لم يلد ولم يولد، نفي للأصل والفرع. لم يلد أي ليس له فرع، ولم يولد أي ليس له أصل ولد منه، تنزه وتقدس عن ذلك. ولم يكن له كفوا أحد، أي لا مثيل له ولا ند له ولا سمي له تبارك وتعالى، وتنزه عن المثال والند والنظير. حافظ فإن خفتم فرجالا فإذا